Les amis bonjour البارح الا كنتم متبعيني في انستغرام حطيت واحد ستوري طلبت منكم انكم تصيفطوا لي لي سيت ديالكم باش ندير لهم كراش تيست. الوغ بزاف ديال الناس صيفطوا لي دي سانتين دو سيت وصلوني ولكن مالوغوزمون ما يمكنليش ندوزهم كاملين. جو ريميرسي فريمون دوك الناس اللي صيفطوهم اي جو ميكسكوز ان ميم طون باسكو ما نقدرش ندوزهم كلهم. الوغ شنو درت؟ خديت كيلكوزان 9 جو بونس ولا 10 ديال لي سيت كي فون ريبريزونطي تقريبا داكشي كاع اللي كاين. خديت لي فيهم دي زيرور، خديت لي فيهم دي تروك مزيانين وغادي نديرو واحد الميكس ديال داكشي كامل باش كلشي يمكن له يستافد. قبل ما نبداو في الكراش تيست جو تانفيت لايكي لا فيديو، فرق عليا لي لايك سيل تو بلي باسكو ملي كتفرقعوا لي لايك لا فيديو كتبقى تطلع وكتبقى تبان عند بلوس دو جون. الا ما كنتيش ابوني ابون توا، راه جو بارطاج اون فيديو نهار الثلاث و اون فيديو نهار الخميس. جو بارطاج جينيرالمون سو جون دو فيديو على الاي كوميرس والدروب شيبين et tout ce qui est en rapport مع البيزنس sur internet. Alors le premier site اللي خديت سميتو bestshop.shop. alors دائما كنقول لكم واحد القضيه، خذوا لي .com c'est beaucoup mieux que داك لي .shop .store .co .net باسكو كتعطي قيمه اكثر لو سيت ديالك dans l'esprit des gens باسكو le consommateur moyen دائما pour lui les grands sites كاين فيهم .com ماشي باسكو .shop ثقيل ولا شي حاجه، non pas du tout, c'est juste que dans la tête ديال الكونسوماتور كيفضل انه يشري من .com. alors très bien bon درتي هاد السلوغان bon c'est pas mal الصراحه، سي سامبل باين شنو كتبيع واخا ما كاينش واحد لا فالور اجوتي في هاد السلوغان اللي درتي هنايا، فهمتي؟ حاول بلوتو دير اون بيل ايماج افيك ان سلوغان محطوط فوق منها باسكو دابا انت ديجا المشكل ديالك سي كو ميم ستور ديالك ما منيشيش مزيان، فهمتي؟ سي با اون فري نيش باسكو داير هاد لا لامب فورم دو لون وداير هاد الدرون. الوغ ديجا هاد الدرون المشكل ديالو سي واحد الدرون اللي بان من شحال هادي. Le problème que tu peux trouver c'est par rapport au Facebook Ads. Généralement Facebook Ads ما كيعجبوش لي درون بزاف باسكو فيهم expérience utilisateur خايبه، دائما فيهم مشاكل tu vois. donc vraiment éviter les drones ابار الا عندك واحد انا ما كنقولكش ما كيدوزوش باسكو كاين اللي كيدوزوهم فيسبوك، كاين اللي ما كيبغيوش يدوزولو. parfois كاع شوبيفاي كيقطع لك لو سيت ديالك par rapport à des produits comme ça. tu peux tester pour voir mais généralement كيوقعوا شي ديال المشاكل واخا هما سي دي برودوي كي مارش تري تري بيان. alors deuxième remarque عندك هاد حاول فريمون تدخل في ان تيم، تدخل في دي كولور فريمون اتيرونت، ما تبقاش في هاد المارون بحال هكا اللي ما باينش مزيان. ودائما شوف البوطون بايت ناو ولا شي كول تو اكشن دائما يفو بريفيليجي ان بوطون ملون عامر، فهمتي؟ في لا كولور عامره. سي فري كو استيتيكمون سي بو كوم سا ولكن لو كليون غادي يبان له حسن، فهمتي؟ باسكو دي توا كو لو كليون va passer واحد 2-3 secondes في لو سيت ديالك. لي بوطون بلان كيبانو حسن، سي دي كيسيون دو probabilité، كيسيون دو شانس باش يشوف البوطون ولا ما يشوفوش. alors d'accord ما كاين والو هنايا، ça c'est très mauvais هاد القضيه ما تبقاوش ديروها. جو سي با واش لو سيت ديال كامل ولا ما كاملش. الوغ ندخلو رابيدمون نشوفو لا باج برودوي ديالك. شتي هنا عاوتاني شوف هاد المارون، فهمتي؟ ما كيعطيش سي با ان بو، سي با اون بيل كولور، فهمتي؟ اوتر شوز ديزا كتخلط اللوان. جي كومبري هاد الموف مشيتي بارابور لهاد لا كولور هادي ديال هاد التيم ديال هاد لا لون مي بون دائما il faut se limiter une couleur sachant que le noir et le blanc c'est pas des couleurs. donc تقدر تخدم مثلا لا كولور مثلا هاد المارون ما عجبك تخدم المارون واخا ما سي با une belle couleur mais essaye de garder vraiment هاد لا كولور ديال الشارت غرافيك ديالك هنايا. داكور هادي مزيانه، ça c'est très très bien. هاد القضيه كتستريسيه شي شويه. très bien لا ديسكريبسيون ديالك مزيانه، ça c'est bien. الباج برودوي عندك زوينه. très bien d'accord. بغيتهم يهضروا معاك في واتساب mais c'est bien. alors ندوزو لو دوزيام سيت. alors clairement نتا safety ديال البيت ça se voit clairement, bien joué. alors عندي une petite remarque هي هاد Black Friday سالا شحال هادي donc c'est pas logique.
Le client غادي يدخل غادي يشوف هذه القضيه هذه, il va se dire le site n'est pas à jour ولا le site est abandonné ولا مسدود ولا شي حاجه, il va sortir. Alors غادي très beau slogan ولكن ما بينش مزيان. Essayez de le faire ressortir. Le logo impeccable, rien à dire, bien joué. Shop now, le bouton plein. ماشي بحال قبيله فاش كان le bouton ما باينش. Très bien, tu expliques, ما عندي ما يتسالك, c'est bien. Très bien, très bien, très bien. Alors هذه اللي ما عجبتنيش الصراحه في لو سيت ديالك. Le produit n'est pas bien mis en valeur. فهمتي غير سميطه بحال هكا, tu vois, ما كنحسوش بديك لا فالور ديال البرودوي. Essaye de mieux le présenter. Après bon, داير les couleurs مزيان par rapport للناس اللي بغاو يديروا اللون بزاف, ولكن essaye de mettre ça plus en valeur, ماشي غير تبين السميطه بحال هكا. alors هنا المشكل ديال البوطون بحال قبيله, essaye d'avoir un bouton plein بحال كيما درتي الفوق. essaye de prendre un thème payant, parce que d'abord les thèmes payants font vraiment beaucoup de fonctionnalités. Et غادي يساعدوك بزاف. نشوفوا rapidement la page produit شنو داير فيها. D'accord, bon la même chose, même présentation, mais au moins tu as fait une bonne chose, le produit باين الفوق, mais غير كيما قلت لك essaye de le mettre en valeur. D'accord, d'accord. Les avis clients زيد شويه, هاد les étoiles ما كيبانوش كاع عندي انا, vraiment j'ai du mal à les voir. alors la quantité كيفاش كتزاد بالكلافي ولا كيفاش؟ ça pose un problème هنا. même problème ديال البوطون خاوي ما كيبانش. d'accord d'accord d'accord. غير هو شوف les gros blocs de texte ما كيقراهمش الناس. essaie d'avoir des tirés. essaie d'avoir aussi des images de même taille. le même taille بحال هادي, ولكن ما عرفتش الصراحه بون باسكو هذا الريسبونسيف ما كيوريش لا رياليتي, ماشي بحال في التليفون. mais bon j'imagine que عندك شادين لا لارجور ديال التليفون كامله, j'espère en tout cas. bon si tu as beaucoup de texte, les avis clients مزيان كلهم بالانجلي, rien à dire, bien joué. bon essaye un peu d'améliorer غير la valeur perçue ديال البرودوي ديالك. le troisième site, alors هذا site e-com local مزيان. alors كتبيع فيه tout ce qui est en rapport مع البيو aussi. d'accord, bonne idée, niche مزيانه. alors je sais pas واش تقيل عندك لو سيت ولا انا عندي ان بروبليم دو كونيكسيون, باسكو جي فيو هاد النهار دي سيت اللي تقال. انا نوريكم واحد لو سيت كان تقيل قبيله. bon bon site, alors فيه قوس لو تكست. alors ce que tu as fait نتايا المشكل ديالك سي كتدخل هاد لي زيماج فهمتي avec le texte dessus. وعاد مشى لنا لاباج داك. جو بونس انا اللي عندي مشكل دو كونيكسيون. d'accord, je pense انا اللي عندي مشكل ديال الكونيكسيون, je sais pas ce qui se passe. mais si عندك مزيان واتساب indispensable في المغرب, مدخل بزاف ديال لي برودوي. alors بانوا لي دي برودوي كيبيضوا السنان, في اتونسيون بارابور ا سا, باسكو هذوك فيسبوك ما كيعجبهمش غير تلقاو يقدروا يقطعوا الكونت ديالك. في اتونسيون ندخلوا شي حاجه بحال هكا. alors كيما قلت لك الا بغيتي دير الريفيرونسمون ناتوريل, ce que tu peux faire صراحه, حاول ما تبقاش تدخل دوك لي زيماج بزاف اللي فيهم لو تكست, باسكو الموتور دو ريشيرش ناريف با لير شنو كاين في ليماج. ملي كتعطيه لو تكست بحال هكا il peut le lire, donc il peut te référencer. donc vraiment حاول دير هاد القضيه. mais ton site est bien, ملي vraiment site مزيان, je pense que راك خدام déjà, tu as un bon site. ça bon, qu'est-ce que c'est بحال هكا. d'accord d'accord ok. mais شتي كيما قلت لك كتجيب دي زيماج هنا, beaucoup d'images. vraiment حاول تبريزونطي autrement juste pour le référencement naturel, mais sinon c'est ديالك مزيان. alors ندوزو لو quatrième, هذا كنعرف مولاه. ça c'est un très très bon produit. alors je ندير l'écran شويه باش يبان لي. شتي اللي قلت لكم les gens qui parlent espagnol, parce que هذا كنعرف مولاه كيهضر بالاسبانيول, il a exploité ديك لا فورس ديالو باش كيمشي لواحد لو مارشي موان ساتوري.
tu vois, parce que الناس اللي غادي يهضروا بالاسبانيول غادي يسيبليو l'Espagne moins nombreux que هذوك اللي كيسيبليو américain, même si l'espagnol fait partie des langues les plus parlées au monde. Très bien, très bien. Alors كتبيعوا بالباك مزيان, parce que bon ميمكنلكش تبيع واحد بواحد, ça n'aurait pas de sens, mais ton produit est مزيان. Alors حاجه وحده que je vais te reprocher في le site ديالك, simplissimo, فهمتي انت راك في لا simplicité, sauf que le site ديالك مشارجي بزاف les textes comme ça. حاول دائما tu mets شي حاجه هنايا دير اون ايماج كي illustre كي مونطر هاد القضيه هادي, فهمتي دابا كيهز 15 كيلو, حاول دير هذاك لو برودوي هاز 15 كيلو, باسكو ليماج غادي تكون بلوز امباكتونت كو لو تكست بوحدو. حاول دير دي فيديو, الوغ درتي دي غيف مزيان اون كومبرون فريمون لاش كيصلح البرودوي ديالك, كتلصق تري بيان, سي ان بون برودوي, وغادي تسيب لي الناس ديال الرونجمون. الوغ اوتر شوز, كتب هنا بواحد لا بوليس كبيره, كدوز هنا البوليس صغيره, دونك نو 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 سي ترو كومبلكس, جو ترو ديليمون sur de la page هادي. Vraiment حاول تسامبليفي. Bon, les avis clients درتيهم بلوكس je pense, c'est bien, très bien, très bien. Tu illustres, bien joué. Les avis clients l'espagnol, ما درتيش ديك l'erreur ديال تمشي ديرهم dans toutes les langues parce que tu cibles des gens qui parlent espagnol. ما درتيش ديك l'erreur aussi de vouloir manger plus de marché, فهمتي دير plusieurs langues. Bien joué. Bien joué. Alors نشوفوا la page produit ديالك. Alors la page produit مزيانه. Mais bon, انت حيت كدير لا بوبليسيتي راه غتصيفطهم ديريكتومون لهاد لا باج, دونك هنا essaye de mettre le produit en situation. C'est bien ce que tu as fait في la page d'accueil, ولكن الا صيفطتيه لهنا لو كليون ما غاديش يبان له مزيان ديريكتومون. Tu peux mettre un gif هنا par exemple كيفهم كيفاش كيلصق le produit. D'accord, ça c'est bien, ça c'est bien. Donc le client il a هبط لهنا غادي يشوف comment ça marche. Très bien. Le bouton sticky parce que كتخدم un thème premium. Bien. Très bien. Bon, même remarque pas tout à l'heure, mais bon, après, je pense que tu as reproduit dès que la page, ça fait. Alors, dans le site suivant, c'est un produit bien recherché, c'est un bon produit. ديال الناس اللي غادي يبغيو يصايبوا سوشي في دارهم. Alors, la niche ديال الكيتشن كتخدم vraiment مزيان. Il suffit de trouver un bon produit, targeter مزيان et le tour est joué. Alors, حاجه ما عجبتنيش عندك هنايا. Alors directement كتقول له يتقيد عندك وتعطيه 15%, ça veut dire que ديك 15% ديالك ما عندهاش قيمه كبيره, ما تعطيش دي ريميز pour une simple inscription. اللي تقيد عندك عطيه على ليميت ان بي دي اف مثلا ديال لي روسيت, وفي هذاك البي دي اف غادي دير لا مارك ديالك وغادي فهمتي باش تي لا تيليشارجا البي دي اف مره اخرى يرجع ليه كتبقى له لين ديال لو سيت ولا مارك ديالك, فهمتي. مي باش تعطيه 15% كوم سا فاسيلمون نو. 15% تقدر تعطيها له اون ريتارغيتينغ, تلونسي بروميير كامباني شاف لو برودوي ما شراش, ابري 2-3 جور كامباني ديال الريتارغيتينغ بور لو غاترابي بنادم اللي ما شراش. سينو لا عطيتيه انت 15% هو مازال يلاه غير يعطيك الايميل ديالو, شنو غتعطيه المره الجايه, تشوف. دونك نو دون با فاسيلمون دي بروموسيون باش ديك لا بروموسيون كتكون ميريتي. وما درتي 15 بلس 29 فهمتي طيحتي بزاف. Alors bien, je préfère un an. ما تبداش بهاد l'image اللي فيها les trucs techniques. بدا une autre image. Bon déjà c'est vrai que l'akhar غادي يكون جاي من la publicité, mais حاول vraiment تعطي une image. Voilà, مثلا هذه elle est mieux que la première. Elle est vraiment mieux que la première parce que كنشوفوا السوشي, كنشوفوا le produit en lui-même, donc beaucoup mieux. Alors tu as mis de belles images هنا. Mais هنا شوف, essaie de ne pas répéter des images, فهمتي بحال دابا دير عندك في الاول سي با لا بين دو لا ريبيتي باش ما تثقلش لو سيت ديالك, باسكو ما تنساوش واحد القضيه, لي زيماج اللي كتحطوا في لو سيت ديالكم مثلا هذه فيها 200 كيلو, هذه فيها 200 كيلو, هذه فيها سا ساديسيون, دونك طون شارجمون غادي يكون ثقيل عندك. داكور, سا سي بيان. كتعطيهم لو شوا ديال لي كولور, même si tu peux le faire autrement, فهمتي tu peux mettre des boutons, وحده بيضاء وحده كحله, فهمتي. C'est beaucoup plus simple que la liste déroulante, surtout au téléphone. Alors ça c'est pas bon, فهمتي كتوريه ان عندك بزاف ديال الستوك. Non, وريه ان عندك un stock limité parce que pour le pousser à acheter maintenant, parce que انت بغيتي يشري دابا, ما بغيتيش تشري من هنا 3 شهور, parce que هنا 8300 pièces, c'est beaucoup.
هنا tu peux le changer facilement في Shopify ديالك. C'est vrai que Shopify غادي يجبد لك داكشي اللي في ستوك عند الفوندور مي انت tu peux le changer manuellement. Alors عطيتيه لو شوا هنايا باي بال ولا ديبيت كارد. وي d'accord, j'ai compris شنو درتي. D'accord, ok. Ça c'est bien, tu montres comment ça marche, très très bien, excellent. D'accord. Ça c'est une bonne réduction. ولكن شوف سي با كويرون هادشي عندك فهمتي راك كثرتي بزاف اصاحبي في ليب جو سي با واش بنت ولا ولد انت مي راك كثرتي بزاف 15% 29 عاوتاني كتعطي هنا 5%. شافي علاش قلت لك حيد ديك 15 اللي كاينه الفوق. مي شوف كاين دي زابليكاسيون كيديروا هاد القضيه هادي ما تعطيهش انت باش يدخل لو كود برومو نو ديريكتومون غادي ياخذ جوج كينقص ليه اوتوماتيكمون لو بري. نو دوموند با ان ايفور او كليون دائما réduire la friction. Mais c'est bien, ce que tu as fait c'est bien, c'est un bon produit. Les recettes, عطي الناس les recettes مع البرودوي ديالك سير حيت كيشري لهذا كتصيفط ليه دي روسيت غراتويت. وهذه ما ديرهاش بحال هكا نو غتعطيه باج ديال التراكين سما ما درتيهاش هنايا وغتانتيغري هذا الكود في وسط لا باج تراكين. راه كاين دي توتو في انترنت كي مونطر صا جو بونس شي نهار درتها انا في يوتيوب ما بقيتش عاقل. مي سي réduire la friction. Daïmen, tu es dans l'optique de réduire la friction de le client. Parce que le client, dès que tu lui demandes un effort, il va pas le faire. Parce que... Mais c'est bien, tu as un bon produit. Bon, sign up, bon, parce que bon, tu n'es pas un site... tu vois, ما يحتاج l'administration عندك surtout que tu as un seul produit tu vois. ما كنتي مثلا انت هو bodybuilding.com ولا شي حاجه اللي عندك بزاف ديال لي برودوي وعندك ليستوريك وداكشي كامل وي mais là tu as un seul produit donc ça sert pas à grand chose de l'inscrire عندك في لو سيت ديالك mais ça reste un bon site. alors هاد لو سيت خديتو علاقاش سيت ان سيت ديال البرودوي مغربي هاند ميد مصنوع في المغرب. ça fait plaisir باش شي واحد كتلقى بحال هكا كيشجع البرودوي لوكال وكي اكسبورتيه على برا. rien que pour ça bravo. alors عندي دي رومارك في هاد لو سيت ديالك. لوغو صغير بزاف ما كيبانش دونك كبر اللوغو ديالك باش يجي باين. سورتو راك كاتب شي حاجه هنا لتحت بون لا ميم شوز ولكن ما كتبانش هنا فهمتي. هادي حيده هادي سا نو سير ريان دو تو هاد سلايد باسكو انت سلايد ديرو في توت لي باج ça sert pas à grand chose donc ياكل لك البلاصه. ce qui est dommage parce que la chose la plus importante في لو سيت ديالك هو البرودوي. مثلا نوريك ان اكزامبل برودوي كيبان لتحت وهذا واكل البلاصه اكثر شو alors que حنا خصنا نشوفوه بحال هكا. ابخي هاد لي بوطون كيما قلت لي سيت الاخرين سي دي بوطون اللي ما كيبانوش مزيان دونك حاول البوطون ديالك يكون بلان باين مزيان. ابخي اوكي داكور ما عنديش فكره على الثمن واش طالع ولا هابط مي بون انا سام باغي ريزونابل تقدر تبيعها ولكن بون بغيتي تبيعها بواحد on approche les $100 هنا بغيتي تبيعها ب $100 il faut raconter une histoire فهمتي ماشي غير تبيعها له بحال هكا. بون هنا جو كريتيك با هاد القضيه اللي درتي باسكو دخلتي دي مو كلي بارابور للريفيرونسمون ناتوريل باسكو لاحظت ان في لو سيت ديالك غادي تميزي بزاف على الاي سي او سكي تري بيان باسكو سي ان برودوي فريمون تري تري نيشي وتخدم على اللونغ تايل دونك ما عندكش مشكل مزيانه. اوكي الاد تو كارت كيتحرك هنايا مي شوفوا كون جا بحال هكا مزيان حسن ما يكون هذا لو تروك هنايا مي سي بيان داكور. شتي وحده باقا في ستوك دونك ça veut dire que c'est des produits اللي مصنوعين qui sont rares donc la rareté explique الثمن طالع c'est bien. mais هنا raconte une histoire j'imagine que oui tu racontes un peu mais تدخل plus في le détail عاود une histoire وما تخليش الكتابه بحال هكا باسكو هنا c'est un bloc de texte qui donne pas envie ما فيا ما نقرا هذا لو تكست كامل. دير دي تيري و دير دي images pour illustrer ce que tu es en train de raconter في chaque paragraphe ça c'est très important باش يبان لو سيت ديالك مزيان. très bien après très bien المهم حاول تقاد تشوف لي images je sais pas واش عندك plusieurs images حاول دير دي images de la même taille بحال دابا ماشي هادي طاي وهادي طاي وهادي طاي شو واش سي ديفيرون ولا غير كنهضر واقيلا غير كنتعدى عليك وصافي. نو tu as la même taille غير انا كنهضر في الخوا وصافي
Mais c'est bien, tu as fait un bon effort, ما عندي ما يتسالك. C'est bien. J'imagine que c'est les américains parce que d'accord. Mais c'est bien, bravo. عندك aussi un blog ce qui est très très bien. Alors في le blog الناس اللي ما عارفين لاش غادي يصلح bon غادي يبقى يعاود des histoires, il va expliquer des choses, c'est des articles en rapport مع une thématique. وفي وسط هذوك les articles غادي يبقى يدير des liens qui vont pointer vers les produits ديالو. هنا غادي يجيو كيقراو sur l'histoire et tout كيفهم j'imagine هنا les caractères et tout. Et الناس غادي يبقى يكليكيو ويمشيو عند داك l'article en question باش يشريوه, ce qui est une excellente idée. Donc bravo pour هاد الخدمه ديالك, ما عندي ما يتسالك. Le site suivant غادي نوريه لكم pour l'idée ديال le produit. C'est un super produit مولاه كنعرفو مزيان. Alors عندي واحد le petit reproche par contre le site ديالك هو انك تخدم لي غيف بزاف. سي بيان لي غيف مزيان كيوري كومون مارش لو برودوي, ولكن ما يمكنش تخدمها الفوق واش تخدمها هنا وتجي تخدمها لتحت. alors غادي تلقى déjà premièrement un problème ديال الشارجمون باسكو الغيف ثقيل بزاف على التصويره, et aussi même au niveau visuel كتلقى كلشي كيتحرك, ça fait un peu bizarre, فهمتي. C'est vrai que le cas ديالك غادي خصك توري comment marche le produit. بحال دابا je trouve هاد l'image exceptionnelle كتكولورا بحال هكا. alors الناس اللي ما عارفين شنو كيبيع ان برودوي سي دي طوال كيشريوهم الناس, ومن بعد فيهم دي انا نلقاوش عندكم واش عنده شي حاجه هنايا. شوفوا ان برودوي n'importe lequel. alors j'espère نلقى لكم voilà كيبيع معاه الصباغه, d'accord, la quantité nécessaire ديال الصباغه اللي غادي تخص pour la toile, وغادي توصلك لا طوال فيها دي بحال اون كارت وفيها دي نيميرو بحال 1 2 3 ال1 غدير فيها اللون, 2 غدير فيها اللون, 3 دير بحال داكشي ديال لي زونفون. سي جوست كو سي بور الناس الكبار اللي بغاو فهم ولا الناس الصغار اللي بغاو يتعلموا لا بانتور. سي فريمون ان سوبر برودوي même pour les cadeaux. بحال دابا يقدر شي واحد يشري لو برودوي pour l'offrir en cadeau, et فهمتي سي ça va donner plus de valeur لداك البرودوي, فهمتي. جا شي حد رسم لك ان طابلو avec de la peinture, il a plus de valeur qu'un simple cadeau, فهمتي, parce que تضرب عليه تماره, ça prend des heures de travail et tout ça, et كيعطي واحد القيمه لداك الكادو. عندي un autre petit reproche c'est par rapport au niveau par rapport للثمن. شوف دائما 59 غادي تخدم حسن من 60 باسكو كطيح على اون بار, tu vois. donc ça c'est essayer de تقاد القضيه هذه درتيها مزيان, ماشي بحال دوك لي سيت اللي شنا قبيله تشري جوج غادي نعطيك الشيبين فابور, ما كيعطيش داكشي فاسيلمون, صافي كيعطي قيمه للبرودوي ديالو. شوف حاول تحيد هاد لو تيغي هنا, صافي بحال تقول موان 5 بيرسون, ça n'a pas de sens. d'accord les blocs de texte كبار بزاف عندك, ما عندكش الريفيو, مي بون جيماجين كو غادي تدخلو باغ لا سويت. حاول اوسي تنقص لي جافا سكريبت, لوتيليزاسيون ديال جافا سكريبت غادي تقل لو سيت ديالك, donc fais attention par rapport à ça. je pense que c'est un javascript والله اعلم. mais sinon l'idée ديال البرودوي ديالك exceptionnel, très très bien. عندك beaucoup de choix, عندك دي كاتيجوري اللي غادي يخدموا مزيان في هاد الوقت, مثلا هادي ديال سان فالونتين راه شفتها هنا غتخدم مزيان. super produit, bravo. le site suivant, très bon site, fait de belles couleurs تا هو, ولكن شوف راه عندك مشكل هنا au niveau ديال اللوغو. alors كيجي اللوغو مع الباني ومع الدوفيز مخلطين. لا لونغ شوف هادي جو لو دي ا شاك فوا, ما تبقاش ديروا لا ترادكسيون اوتوماتيك باسكو كتعطي دي ترادكسيون très très bizarre, n'importe quoi. je me dis bon ديروا anglais français, j'imagine que la langue originale هي l'anglais, ولكن فاش كتلقى en français كتلقى des trucs qui n'ont pas de sens. donc vraiment ça sert à rien du tout. شوف ما تحاولش تقبض plus de clients. شوف ديجا لو مارشي انغلوفون راه كبير بزاف, والمارشي فرانكوفون راه كبير بزاف, تفوكاليز على واحد فيهم. نجي زعما تو ني با امازون باش تشدهم كاملين, il suffit d'avoir واحد 1000 clients par mois راك مزيان. alors les produits اللي كتبيع مزيانين, c'est une bonne niche, c'est un produit اللي كنت هضرت عليه في l'épisode précédent. donc c'est des produits qui marchent très très bien, bonne présentation. alors par contre عندك الكتابه فريمون رقيقه بزاف وما كتبانش, حاول تقاد القضيه هذه. شتي دابا تري, qu'est-ce que ça veut dire trait? ça veut absolument rien dire. voilà كيما قلت لك حاول تقاد القضيه هذه, حيدها لك, ما عندك ما دير بها. جو سباتي واش قلتها لك, عندك اللوغو كي سو سوبربوز راه قلتها لك. وي
très bien. Add to cart باين مزيان. C'est bien. D'accord, c'est bien. Des avis clients. Mais vraiment l'image le texte ما كيبانش مزيان. Vraiment حاول تقاد القضية هذه. حاول تقادها. هاد الويش ليست وهادشي سا سير ا ريان دو تو. انا غير كتعمر شو راه كتعمر لاباج ديالك و كتلف الناس. انا بنادم بغيت نشوف غير اتو كارت او لا بايت ناو كيبرك عليها كيمشي ديريكتومون باش يدخل لي كوردوني دي كارت بانكير ديالو. دونك هادشي شوف نقص عليك سا سير ا ريان دو تو. باش دير هنا لي كومونتير ديتاي نو سا سير ا ريان دو فير سا. نو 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 الديسكريبسيون غادي تخليها ديريكتومون بحال كيما شفنا قبيله سور لي سيت. نو جو دون درتي لي طاب. جوجل ما كيعجبوهش بزاف هادو باسكو كي يكونسيدير لي طاب فهمتي بحال ما كيجيوهش. enfin moi ils sont pas faciles à cliquer. Bon c'est vrai que maintenant sur les téléphones جداد et tout c'est plus facile mais essaye de voilà بحال كيما شفنا هنايا tu vois كتطلع. bon je نوريك un exemple. bon tu as compris ce que je veux te dire. c'est pas la peine de rentrer dans le détail. Les avis clients مزيان mais sinon le produit ديالك مزيان. alors غادي ندوزو le dernier site. ça c'est vraiment un super produit très niché اللي كيلعب بزاف على l'émotion. alors c'est un produit que je connaissais très peu زعما déjà داز قدامي une fois ولكن ما عمري ما خدمت عليه. alors الناس غادي يشريوه pour leurs enfants اللي كيحيدوا السنان يفوق ما حيدوا واحد السنه كيحطوها له تماك. c'est un truc ديال les souvenirs. c'est un super truc vraiment كيلعب على les émotions de manière exceptionnelle. bravo super produit. tu as fait un bon site. الثمن مزيان 19,95 c'est bien. كيختار واش ديال البنات ولا ديال الولاد. très très bien. c'est bien fait. الجيف هنا qui explique comment marche le produit. de toute façon c'est un produit simple يبان mais c'est vraiment super. tu as fait un bon travail. il va illustrer à chaque fois كيورينا شي حاجه هنايا. c'est bien صراحه. c'est un très très bon site. les couleurs مزيانين. très très bien. très très bien. يمكن لك تزيد واحد القضيه مثلا دير اللي غيشري جوج ولا يشري ثلاثه سورتو جوج باسكو كاين الناس اللي عندهم جوج ديال الدراري غادي يشري جوج في خطره. ça va lui coûter moins cher وصلوا pour les enfants ديالو بجوج. mais sinon c'est un super produit très bon site. rien à dire. le nom مزيان nom de domaine مزيان. bravo bien joué. voilà les amis j'espère تكونوا عجبتكم هاد الفيديو. الا كنتي جديد abonne-toi à la chaîne. الا كنتي قديم لي لايك فرقع لي لايك كم دابيتود. دائما لي زاكسيدون كيوقعوا ليا طيحت هادي اون بلوس. دونك فوالا اللي بغى يتقيد في لي كوتشينغ راه عندكم لو لين dans la description. غتمشيو وتهضروا مع السي محمد. il va vous expliquer comment ça marche وغادي يعطيكم comment vous inscrire. à très bientôt les amis. تهلاو لي فراسكم. ciao.